الله الدراري، ça va؟ So كنشوف فيديوهات على المنتخب باش نبردو على راسنا. شوفوا علاش خسروا. تيقول لك الزلزولي، كيقول لك les choix، كيقول لك هادشي كلشي كاين. bon، كل واحد كيفاش يحللها. التونسيين كيف تيحلوها بواحد الطريقه، المصريين بطريقة اخرى، الجزائريين بطريقة اخرى، les Français عاوتاني بطريقة اخرى. mais تيبان لي انا اكثر سبب اللي علاش المغرب خسر هو هاد السبب اللي غنهضر عليه في هاد la vidéo. ويمكن لكم تقولوا لي اش بان لكم في هاد ال plan. المهم الكره، شنو هي الكره؟ الكره c'est un jeu، donc فيها الرباح وفيها الخسارة، قضية بسيطة مسلمه. mais كاينه واحد اللعيبة في الكره اللي زايدة هي à part le jeu، هي ال proba، الاحتمال، probabilité. فهمتي؟ principe mathématique تاع ال probabilité هو مثلا كتمشي ل Côté Foot ولا المهم شي site ديال القمار، donc اش تيقول لك مثلا المغرب عنده cote، je sais pas، cote ديال 1.10 مثلا، و جنوب افريقيا مثلا cote ديال 5 ولا 6. ما كانوش اصلا عاطين هاد ال cote، mais مثلا بعض المرات في الماتشات ديال الريال كتلقى الريال عاطينا 1.10 وشي فرقة donc عيانة تيكون عاطينا 11، 12، 20. donc شنو هو المعنى من هادشي كامل؟ المعنى هو مثلا الريال لعبات ضد، je sais pas، ضد رجاء بني ملال مثلا، ان الريال غتلعب الماتش، غتلعبو مثلا 100 مره، عندها واحد 95 مرة وسط هاد 100 مرة غتربح، وواحد خمسة المرات وسط هاد 100 ديال المرات رجاء بني ملال غتربح. ماشي رجاء بني ملال غدير مفاجأة ولا ان رجاء بني ملال ولات واعرة ولا شي plan بحال هكا. يعني ان في القانون ديال ال proba 95 مرة الريال غتربح وخمسة المرات donc بني ملال غتربح، donc ديك خمسة المرات ديالها. donc هاد القضية كاينه في الكره، فروغ منها. donc قضية تاع ال proba وديال الزهر. او قضية ثانية هي مثلا الماتشات ديال l'Afrique. الماتشات ديال l'Afrique ملي كتشوف حتى ال cote، تلقاش شي فرق في ال cote كبير، ما كتلقاش مثلا شي فرق كبير. مثلا بحال المغرب وجنوب افريقيا، نقولوا كان المغرب عنده واحد 70% ديال ال possibilité انه يربح وجنوب افريقيا واحد 30 ولا واحد 65 35 ولا 60 40. يعني ان في وسط 100 ماتش جنوب افريقيا قدرت تربح 30 ماتش، ولا وسط 10 الماتشات جنوب افريقيا قدرت تربح 3 الماتشات من دوك 10 الماتشات. donc c'est possible بالجهد، واخا فرضوا هي المغرب واعرة بزاف على جنوب افريقيا، ولكن واخا كتقدر تخسر. donc وكاينه قضية اخرى ثالثة حتى هي اللي عندها علاقة بال proba وبالزهر. خلينا من الماتش ديال المغرب وجنوب افريقيا، mais الماتشات ديال المغرب كاملين. دابا الماتشات ديال الاخرين ديال المغرب كاملين كره كما تيقول لهم الركراكي. المهم الركراكي راه هاد اللعيبة اللي كان الا كان تيفكر فيها vraiment راه غلط. الا كان entraîneur كيفكر بهاد الطريقة تيقول لك النية هي غلط. هي شنو هي النيه؟ هي الزهر. تيقول لك النية والكره تضرب في البارة وتخرج، ولا الكره تضرب في البارة وتدخل، راه بنت تبقى لك النية زعما راه البركة ولا it's bullshit من الاخر. ودابا واش عرفتي دوك الصحفيين الله يهديهم الله يعفو عليهم، فهمتي، ما كاينش شي واحد زعما يقول ليه الساط what the fuck اش كتخرمز. يعني ان ال plan ديال النية هي مثلا انا غنشد كره غنضربها البارة، البارة راه فهمتي 50%، 50% غادي تضرب غتخرج، 50% غتضرب غتدخل، سالينا. تقدر donc 50% سالا الفيلم. donc ما كاين مرة غتصدق لك مرة، ما تصدقش لك مره. وواحد ال plan اخر شنو هو؟ كاين واحد اللعيبة كيسميوها la variance، معروفة في البوكر، فهمتي. المهم في la variance هي مثلا غنشد درهم، مثلا غنشد درهم وغادي المهم غادي نهزو، غيتحط اما غيطيح راس اما غيطيح donc عرش مليك ولا عرش. هي في le long terme معروفة هاد القضيه، قريناها في المهم في الباك ولا في ال sixième، المهم في les cours ديال ال proba، ان مثلا الا درنا هاد العملية درناها مليون مره، 500,000 مرة غطيح راس ولا 500,000 مرة غطيح راس و500,000 مرة غطيح عرش. المهم غتكون 50%، غتكون ال proba 50-50 في long terme. mais كاينه واحد اللعيبة تسموها la variance، هي مثلا درنا هاد القضية درناها غير 10 المرات، درنا 10 المرات، تقدر مثلا عرش تجي 8 المرات ولا تجي 9 المرات متابعه، وتجي كاع تجي مثلا عرش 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 تيوا وتجي غير جوج مرات مثلا راس، وانت تقول donc غنبقى. donc الا كنتي مكلخ، ما كنتي ما عارف والو في ال proba، غتقول donc نبقى ديما نميزي على راس، حيت راس المهم عندي واحد ال feeling زعما ان الراس غادي يطيح فيه. وهي لا، هي غير صدقات ليك، هي ديك la variance صدقات ليك واحد المده. وانا تجي تفكر هادشي اللي وقع للمنتخب في la Coupe du Monde، كانت الكره كتضرب لبرا وكتخرج، ما تتماركاش علينا. وقعات يمكن في شحال من ماتش، وقعات في الماتش ديال اسبانيا مثلا، غير داك الماتش ديال اسبانيا باش تعرفوا هنا الزهر كي داير. الماتش ديال اسبانيا دقيقة 120 موراتا كيجي كيضرب ديك الكره، ديك السونطرال، ما عرفتش شكون سونطراها، واش بيدري وما عرفتش شكون سونطراها. المهم جا موراتا ضربها، حتى واحد ما شدو، ضربها، ضربات في البارة، ضربات في البارة خرجت. كانت ضرب في البارة ودخل، المغرب غيتقصى فهمتي من الثمن النهائي ديال ال Coupe du Monde، وعادي فهمتي راه دار parcours مزيان. donc هذا راه فهمتي بنادم تيعطي داك الكريديت كامل ان ديك الخدمة راه ديال الركراكي. Bon، الركراكي دار خدمة مزيانه وداك الشيء و entraîneur مزيان، ولكن تيبقى هذا ال côté ديال الزهر في الكره كيبقى او présent بالجهد، présent بالجهد، حيت كما تيقولوا في الكره هما تيقولوا مشاتش مع الكره، تيقولوا مشاتش مع شي مدرب، مشاتش مع الكره. هذيك ال côté variance اللي كاينه في les jeux كاملين، في les jeux كاملين. مثلا تقدر تكون تلعب مثلا بوكر بحال هكا وعندك une stratégie اللي انت اللي عارفها gagnante، mais تقدر واحد 100 100 مثلا 100 ولا 200 ولا 300 300 ما ولا 300 زعما ماتش ما تمشيش معاك، غادي انت غادي تطيح في ديك ال côté المقود ديال الزهر، وخصك تسنى داك ال côté اللي غادي عاوتاني رجع الزهر من جهتك. mais خص تكون عندك en même temps، خص تكون عندك stratégie gagnante، و عندك زعما عندك stratégie gagnante. كنقولها لكم باش نقولها لكم في le côté ديال الكره، هي مثلا بحال دابا الريال راه فرقه واعره، متفقين معاها، متفقين عليها، donc يقدروا هي راه فرقه واعره، mais تقدر تجي واحد المرحلة تاع الريال تخسر، وكتخسر بالزهر، كتخسر واحد ثلاث الماتشات، اربعة الماتشات بالزهر. بحال نقولوا شنو طرا مثلا، انا نعطيو مثال زوين، مانشستر سيتي. مانشستر سيتي فرقه محاطة جميع الحوايج باش الزهر يكون من جهتها. جايبه غوارديولا، جايبه احسن لعابه، جايبه les investissements، جايبه العجب كامل. بغات تربح الشامبيونز ليغ، ما صدقاتش ليها المرة الاولى، demi-finale، الثانيه، الثالثه، الرابعه. donc هذه la variance. donc واخا هما راه عندهم كلشي، mais هما اللي عندهم probabilité باش يربحوا اكثر، mais كيبقى الزهر. ماشي حيت الريال احسن منهم، راه كما كتشوفوا مثلا في الكره، donc في ماتشات، mais في الاخر واحد المرة في الاخر غتربح حيت فهمتي داك الزهر جا من جهتها. mais à part فهمتي، mais الزهر ما يقدرش مثلا mais تقدر تربح مرة ثانيه، مرة ثالثه، مرة رابعه. mais مثلا كيف نقول، بحال نقولوا فراقي بحال اليونان، اليونان في كاس اوروبا 2004 فين دات ديك la coupe، ماشي حيت كانت فرقه واعرة ولا شي حاجه. هنا هي la variance، سقات ليها في ماتش ديال 0 ماتش 0-0، سقات ليها في فهمتي في سميتو في corner. المهم نتوما je pense pas شكون اكثر عاقل على الماتشات، mais بغيتو تشوفوا شوفوا la Grèce واليونان في 2004، نفس ال plan. mais après ما مشاتش، ما بانتش. 2008 يمكن ما تاهلات وهنا تيبين لك انها la variance جات من جهتها، mais après مشات حيت ما داكشي ما عندهاش edge، ما عندهاش استراتيجي زعما les gagnantes. تقدر مثلا تكون تتقمر وتجي بحال هكا وتصدق لك ثلاثة اربعة المرات وتربح مثلا واحد المبلغ، mais après الا بقيتي كتقمر كتقمر، داكشي غيمشي لك وغترجع للحقيقة ديالك. donc بالنسبة للمغرب انا تيبان ليا بحال رجع الحقيقة ديالو. الحقيقة ديالو شنو؟ رجع الحقيقة ديالو، رجع الحقيقة ديالو انه بحال طلع مشي سقات ليه في الزهر شويه، ودابا رجع غير الحقيقة تاعو. الحقيقة تاعو ان المغرب ماشي شي نقولوا بحال كان يستحق نقولوا يجي deuxième في ال groupe في la coupe du monde ولا يطلع كاع فهمتي دور الثمن، فهمتي عادي. حيت مثلا داك الماتش ديال اسبانيا الا عاودناه عشرات المرات، تسعات المرات، الاخرين 8 مرات، غتربح اسبانيا. هو فهمتي وتا داك الماتش فهمتي راه كانت خص تربح اسبانيا. ماتش البرتغال تا ماشي حنا زعما، حيت هذا هو الانسان خصو يعرف يفكر فيها. ماشي حنا حيت ربحنا اسبانيا والبرتغال في داك الماتش، دوك جوج ماتشات، يعني ان لعبنا عشرات الماتشات الاخرين غادي نربحوهم. راه ربحناهم حيت الظروف اداو ان نربحوهم، حيت داك ال système اللي كان لعب به مثلا الركراكي والفرقة تاعو وداك الشيء غتربح به داك الماتش. ولكن ماتش اخر كنقول لكم مثلا بحال دابا البارسا ايامات فين كانت البارسا فهمتي كتلعب تيكي تاكا ديال غوارديولا. دابا شحال الفراقي تيقول لك بالنسبة ليا بالنسبة تيقول لك ال possession ماشي هي زعما تربح وكذا. ولكن ال possession مثلا عندك مثلا غوارديولا ما كان كيدخل بالبارسا وعنده واحد 80% ديال ال possession، عنده واحد probabilité كبيرة غانه يربح الماتش، وانت كتخلي ال possession ولكن عندك probabilité صغيرة باش تربح الماتش. واخا تربح ولكن عندك probabilité صغيرة باش تربح الماتش. بحال دابا الماتش، باش نعاود الفكره، هي بحال ماتش تاع اسبانيا والمغرب نفس ال plan. تعاود الماتش مرة اخرى غتربح اسبانيا، حيت اسبانيا بتي كيفاش تفرجنا في الماتش، تفرجوا فيه نتوما، اسبانيا مقوده بزاف، كتشد كره با با با، اللعابه كيجريو كيجريو كيجريو. وهما علاش هما اسبانيا اش دايرين هنا؟ مش الفرق، اسبانيا عندهم une stratégie، عارفين ان اللعب تاعهم هما شادين الكره، mais عارفين راسهم واحد النهار غيماركيو. كل ماتش بقى بزاف، كل ماتش بقى يومين، اسبانيا كانت غتربح، حيت في le long terme هما ما لاعبينش على داك الزهر. ما لاعبينش على contre-attaque، ما لاعبينش على بينالتيات، لاعبين على le long terme. عندهم une stratégie خدامه في le long terme. يقدروا كاع يخسروا سميتو، يقدروا يخسروا مثلا مع المغرب، mais غيمشيو غادي. هذا هو ال plan تاع استراتيجي. كتكون عندك une stratégie اللي انت مثلا تيق فيها في long terme. حنا دابا تهضرنا في بزاف في les sujets، mais نهضروا على، mais باش نرجعوا لل sujet الاولاني اللي بديت به الفيديو، هو ان المغرب استقات ليه واحد شوية la variance. علاش؟ الكره كانت تدخل، كانت تضرب لبرا وكتخرج. دابا نوبتنا، نوبه باش تجي ضدنا حنا. بحال دابا حكيمي جاب تاع 86 ولا 83 كره، ضربات الكره، ضربات لبرا وخرجات. كانت تتصدق لينا حنا من جهتنا، دابا تتصدق لي تتصدق ضدنا. واخا حنا ان ال possibilité كانت كبيره. بحال دابا حنا الماتش تاعنا، الماتش ديالنا بين جنوب افريقيا بحال هو الماتش ديال اسبانيا ضد المغرب. ماتش تاع اسبانيا ضد المغرب، المغرب ربحات اسبانيا وسطات ليها وطلعت لل demi-finale، و les Espagnols دخلوا كاعيين وكذا، وربحاتنا المغرب وكذا، ويدوروا في لويس انريكي، واش هذيك خطه لعبتي فيها، علاش لعبتي بحال، ولويس انريكي دار الشيء اللي عليه، فهمتي؟ وعا راه نفس القضية دابا خسرنا مع جنوب افريقيا، وكنا لعبنا بزاف الماتش نقدروا كنا نربحوهم في اغلبية الماتشات، mais خسرنا ودخلنا، حيت كاين côté ديال الزهر وبزاف في الكره. يقدر يكون ال côté تاع الزهر قليل مثلا الا كان شي ماتشات اللي باينين، بحال دابا شي ماتش اللي فيه 95% 5%، donc دوك ماتشات باينين. اما شي ماتشات اللي تلقى فيهم 70 30، donc كاين واحد ال côté كبير عندنا المغرب تخسر، وحاجه عادية، و surtout فهمتي، في الاقصائيات بحال هكا. وعاد حنا بدانا نهضروا على المناخ وداك الشيء ودوك les facteurs الاخرين، mais راك فهمتوا ال plan الدراري، donc بلا ما نكثر عليكم. donc هذا هو ال plan اللي بالنسبة ليا بنادم بحال ما تيبغيوش يفهموا، تيبدا يقول كذا، ما هي الاسباب التي كان، الاسباب التي كانت يمكن ان زعما الركراكي يقوم ب زعما يحيدها باش، وعلاش ما دخلش، علاش كون دخل عطيات الله، زعما كون دخل عطيات الله ما كانش غادي، زعما ما كانش غادي ديك الكره، ما كانش هو غيقطع ال hors-jeu، زعما فهمتي؟ ولا كان عطية الله غيحط 10 السونطرات مقادين نصير ونصير، حتى هو ما كانش غيزقل حتى centrage من ال centrage، وكان غيماركي وكان غيسالي الماتش. وفهمتي وعلاش ما دخلش الاخر، دخل املاح وعيا، حيت املاح ما كيلعبش فالي. كون دخل الاخر، شكون قال لك الاخر ما غاديش يعيا حتى هو؟ وما عمري شفت بنادم، فهمتي؟ هادشي كامل نقدروا نتناقشوا فيه، ما عمري ما شفت شي واحد مثلا في شي تحليل كيهضر على الزهر. ماشي تيعجبوني في واحد العائلة تيقول لك كرة القدم رياضة، علم ليس صحيح، علم ليس صحيح، زعما راه قال شي جملة في شكل علم ليس صحيح. اصلا ماشي علم اول حاجة، و c'est un jeu اللي فيها الزهر. donc mais bon، donc هادي la réflexion الدراري اللي كانت تاع اليوم. تهلاو في راسكم الدراري.